السلام عليكم. معكم إحسان مامو، معالجة نفسانية وأخصائية في العلاج المعرفي السلوكي. مرحبا بكم معنا. دونك هذا سي ان لايف ديال الجمعية المغربية لعلم النفس. دونك نتوما كيف ما كتعرفوا الوغ اكسكوزيموا غير واش كتشوفوني. باردون فوالا اكسكوزيموا فوالا. دونك كنقدم نفسي إحسان مامو، معالجة نفسانية اخصائيه في العلاج المعرفي السلوكي وعضو في جمعيه لايمسي. دونك مرحبا بكم في هذا لو لايف. هذا سي ان لايف ديال الجمعيه المغربيه لعلم النفس. دونك نتوما كيف ما كتعرفوا من يبدا الحجر الصحي لحد الان الجمعيه كدير جوج ديال لي لايف في النهار، واحد مع 5 ديال العشيه وواحد مع 10 ديال الليل. دونك سي دي لايف اللي كيكونوا فيهم مجموعه ديال الاخصائيين النفسانيين اللي كيجاوبوا على الاسئله ديالكم انطلاقا من واحد الموضوع محدد. دونك الموضوع ديالنا ديال اليوم هو الحجر الصحي وتدبير الاحاسيس. الوغ شنو معناتها الحجر الصحي وتدبير الاحاسيس؟ مالوغوزمون الحجر الصحي ولينا كلنا كنعرفوه شنو هو. جالسين في الديور ديالنا ما كيمكننا لا نخرجوا لا ندخلوا الا لواحد السبب اللي هو ملح بزاف الى الضروره القصوى. دونك تدبير الاحاسيس شنو هي؟ تدبير الاحاسيس هي كيفاش غادي نجيري لي زيموشن ديالي، كيفاش غادي نتحكم في الاحاسيس ديالي في الظروف اللي حنا كنعرفوها. دونك حنا كنعرفوا على انه كاين حنا كنعرفوا باردون اكسكوزيموا. دونك حنا كنعرفوا على انه هذا الحجر الصحي لزم علينا اننا نجلسوا في الديور ديالنا. دونك جالسين مع وليداتنا، مع رجالنا، مع عائلاتنا، مع بزاف ديال الناس، مع بزاف ديال الناس. alors excusez-moi je ne vois pas les commentaires. est-ce que quelqu'un peut me mettre un commentaire باش نقدر نجاوب على الاسئله ديالكم؟ donc en attendant que les commentaires arrivent. donc هذا الحجر الصحي هذا مجموعه ديال الناس لقاو راسهم بين ليله ونهار جالسين في واحد الدار مع العائلات ديالهم، ما قادرينش يخرجوا لانه ممنوع نخرجوا، وكيعيشوا في الذات ديالهم وفي لو كور ديالهم مجموعه ديال الاحاسيس اللي هما ما كيعرفوهم شنو هما. دونك لا جيستيون ايموشنيل سيتادير كو غادي نتحكم في الاحاسيس ديالي، وباش نقدر نتحكم في الاحاسيس ديالي كيخصني اولا نعرفهم، نعرف هاد الاحاسيس هادو شنو هما، منين جاو، علاش جاو، كيفاش جاو، شنو هو الموقف اللي وقع واللي خلى هاد الاحاسيس هادو يجيو. دونك هنا العلاج المعرفي السلوكي كيلعب الدور ديالو. دونك العلاج المعرفي السلوكي هو تقنيه ديال العلاج، تقنيه ديال لا بسيكوثيرابي اللي عندها اسس علميه. شنو معنى عندها اسس علميه؟ سيتادير كو داروا تجارب، داروا دراسات ولقاو على ان التقنيات اللي كنستعملوا في العلاج المعرفي السلوكي هما تقنيات اللي كتنفع في مجموعه ديال الحالات النفسيه. alors je ne vois toujours pas les commentaires. alors ما عرفتش واش خصني ندير شي حاجه باش نشوف لي كومونتير. باردون اكسكوزيموا ما عاد بداو يخرجوا لي كومونتير. تري بيان. دونك فين كنا؟ فوالا. دونك كنا كل مره كنحسوا بشي حوايج ما كنعرفوش شنو هما. هنا في العلاج المعرفي السلوكي كيجي كيلعب الدور ديالو. دونك الدور ديال العلاج المعرفي السلوكي هو انه يبين لينا ويخلينا نفهموا ونعرفوا راسنا شنو اللي كنحسوا به وعلاش كنحسوا به. دونك كنت كنقول ان هذا العلاج هذا خلى عنده أسس علمية، سيتادير كو داروا عليه دراسات وعرفوا على أنه عنده نتائج إيجابية بزاف في مجموعة الحالات النفسية. دونك هذا العلاج المعرفي السلوكي عنده واحد الأسس اللي هما بساط، كيقول فيهم على أنه كل موقف عشناه حنا كبشر كنعيشوا مواقف، إما مع نفسنا مع ذاتنا، إما مع الآخر مع الغير. كل موقف عشناه إلا وكتجينا فيه مجموعة ديال الأحاسيس ومجموعة ديال الأفكار. هاد الأحاسيس وهاد الأفكار كيجيونا دقة واحدة، كيجيونا بطريقة أوتوماتيك، بطريقة أوتوماتيكية، وكيجيونا في نفس الوقت. ما كاينش
الاحساس كيجي هو الاول، عاد كتجيه الفكره. الاحاسيس والافكار كيجيو دقه واحده، وهاد الاحاسيس وهاد الافكار هادو كيخليونا نديروا واحد التصرفات. وداك التصرفات حنا كنعرفوا ان كل تصرف درناه الا وكتكون عنده واحد النتائج. دونك الا بغينا النتائج ديال التصرفات ديالنا ما يكونوش خايبين، ما يكونوش سلبيين، كيخصنا نردوا البال فاش كنكونوا في واحد الموقف اشنو كنحسوا به واشنو كيدوز لنا في الدماغ ديالنا. دونك كنعاود نقولها، الا بغينا نتحكموا في الاحاسيس ديالنا كيخصنا نعرفوهم منين جاو. وباش نعرفوهم منين جاو كيخصنا نديروا واحد البوز. فاش نكونوا في واحد الموقف نديروا بوز ونخمموا شويه شنو اللي واقع، علاش انا كنحس هكا، علاش ما كنحسش هكا، شنو اللي خلاني ندير هذا التصرف، علاش دغيا تعصبت فاش وقعت هذه المساله. دونك مجموعه ديال التساؤلات اللي غيخصني نطرحهم على راساتي باش التصرفات ديالي ما يبقاوش تصرفات لا عقلانيه وما ردالهمش البال، يوليو تصرفات اللي هما قرارات اتخذتهم. دونك في هذا الحجر الصحي حنا جالسين مع الناس ديال العائله ديالنا. دونك هذا الحجر نقدروا نخليوه اما يكون بطريقه سلبيه، سيتادير كو غادي نبقى معصبه ولا غنبقى معصب وغادي نكون ما حاملش وما عاجبنيش الوضع وكنتسنى فوقاش يسالي هذا الحجر الصحي وكي كنقول حنا سخط على الوضعيه. اما غادي نقول بون انا مبلوكي بحال كاع الناس في العالم كاملين، جالس في هذا الحجر الصحي، جو سوي بلوكي، ما عندي ما ندير، اوطون ناخذ هذا الوقت هذا وناخدو نستعملو بواحد الشكل ايجابي، نقدر نتعلم فيه حوايج جداد، نقدر نجلس مع الوليدات ديالي ونفهمهم اكثر، نقدر مع الزوج ديالي ولا الاسره ديالي نجلس معاها ونحاول نرد الامور يكونوا احسن، باش في الاخر ديال هذا الحجر الصحي النتائج ديالو ما تكونش سلبيه بزاف. غادي نخرجوا من هذا الحجر الصحي ماشي مخاصمين ولا مضاربين مع العائلات ديالنا، ولا كيف ما لي بلاغ اللي كيكونوا دابا كيدوروا في الواتساب ديال اول حاجه غنمشي للمحكمه نطلق. سي دي بلاغ اللي كيضحكونا، مي مالوغوزمون هذا غيقدر يكون الواقع ديال بزاف ديال الناس. دونك يفو كون فاس تري اتونسيون ونردوا البال على انه هاد لا سيتوياسيون هادي سو ني با اون سيتوياسيون اللي حنا معتادين عليها. حنا ما مولفينش نجلسوا في الدار، اما كنوضوا نمشيو لخدامينا، كل واحد كيمشي للخدمه ديالو، كيرجع حتى الليل ولا كيرجع حتى العشيه، اولا حتى الناس اللي ما كيخدموش موالفين كيخرجوا، ها هما مشاو للسوق، ها هما مشاو لشي بلاصه. دونك اننا نجلسوا في دار وحده مجموعين وملزم علينا، ان فيت سي سا المشكل، سي كو كنجلسوا وحنا ملزم علينا نجلسوا اي اوني انغواسي. ما الناس ما كنعرفوش هاد الامور فين غادي تمشي. دونك مجموعه ديال الاحاسيس كنحسوا بها اللي ما كتكونش ايجابيه بزاف. زائد هذا الحجر الصحي هو ماشي عطله، دونك ما كنمشيوش للخدامي ديالنا ولكن كنخدموا من الديور ديالنا. دونك خاصنا الامهات خاصنا نخدموا، الاباء حتى هما كيخصنا نوجدوا المسائل ديال الدار، كيخصنا نخدموا، كيخصنا نعاونوا الوليدات ديالهم في القرايه ديالهم، كيخصنا نردوا البال بزاف د الحوايج. وهاد المساله هادي ما كتكونش حاجه سهله علينا نديروها. ماشي مشكل اننا نتقلقوا ولا نتعصبوا، لان الاحاسيس ديالنا هما واحد الحاجات اللي هما فينا، ما يمكنناش نعيشوا بلا ما نحسوا. دونك الا حسينا بهم ماشي مشكل، والا تعصبنا شي مرات ماشي مشكل. لامبورطون سي كو نحاول نفهم شنو اللي واقع، باش المشكل اللي هو اداني في الاول والاحساس اللي هو خايب جاني ما عاودش يجيني مره اخرى. دونك فوالا كنشوف مجموعه ديال الاسئله كتطرح. الوغ سمحوا لي نرجع. Alors, Madame Houda de Casablanca. Alors, j'ai arrêté ma thérapie avec mon psychologue à cause du confinement. J'ai peur d'attraper la maladie malgré que j'ai besoin de mon psy. Donc, Houda, merci pour la question dialogue. Alors, Houda كتقول أنها حبست la thérapie ديالها مع un psychologue بسبب هذا الحجر الصحي، وأنها كتخاف يجيها شي مرض، تجيها الكورونا مره، وكتقول انها محتاجه لان بسيكولوج. دونك هدى كنقول لك على انه سي تري بيان، سي ديجا اكسيلون انك تشوفي ان بسيكولوج ولا ان ثيرابيوت على حسب المشكل اللي هو عندك.
maintenant هاد لا بيريود ديال لو كونفينمون سي فري كو صعيبه على كل شيء، صعيبه اوتون بلوس على الناس اللي قبل من لو كونفينمون كانوا مرض، باسكو هاد الحاجه انا طوندونس ا لوبليي، كنساو على انه هاد الحجر هذا جا على كل شيء، ومن قبل من الحجر كانوا ناس اللي كيعانيو مشاكل اللي عندها علاقه مع الاحاسيس، يا اما كيعانيو بالاكتئاب اللي هو اللي السرير ديالو هو الحزن، يا اما كيعانيو من القلق اللي السرير من لو تاغ، من القلق المعمم للسرير ديالو هو الخوف، مجموعه ديال المشاكل. دونك لو الوغ لا ثيرابي ديالك يمكن لك تشوفي، انا في نظري شوفي مع لو بسيكولوج ديالك واش كيمكن له يدير لا فيزيو كونفيرونس، سيتادير كديري معاه اون ثيرابي باغ فيزيو كونفيرونس، يا اما واتساب يا اما سكايب يا اما فيس تايم يا اما زوم، كاينين بزاف ديال لي زابليكاسيون، يمكن كاينين واحد اخرين اللي مازال ما قلتهمش، باش تقدري تكملي لا ثيرابي ديالك، باسكو كيف ما كتعرفي في العلاج سيكولوجي في لا ثيرابي ماشي ولا بد نكونوا في نفس المكان اللي متواجد به المعالج ديالنا، نقدروا نكونوا في بلاصه بعيده ونتواصلوا معاه. اللي غادي نقترحوا عليك هو حاولي ما امكن انك تخلي داك لو لين بينك وبين لو بسيكولوج ديالك، الا كان هو ما كيديرش لا فيديو كونفيرونس او حتى هو عنده شي مشاكل ديالو موقف الخدمه، حاولي ما امكن انك او موان تبقاي معاه مثلا باغ واتساب، كتصيفطي دي ميساج منين تحتاجيه، سينو كاينين دي نيميرو اللي مجموعه ديال لي بسيكولوج متطوعين داروهم باش يتلقاو لي زابيل ديال الناس اللي هما محتاجين. دونك جيسبر هدا كو جاوبت على السؤال ديالك، سي سي با الكا نيزيتي با انك ديري لي ان نوت كومونتير. الوغ اسامه، الحاله العصبيه للزوجه علاجها وشكرا. الوغ سي اسامه، الا فهمت السؤال ديالك مزيان، الزوجه ديالك كتعصب، دونك الا كانت الزوجه ديالك كتعصب، اول حاجه كيف ما قلت قبيله خصنا نعرفوها علاش كتعصب، خصك تحاول تفهمها علاش كتعصب، شنو اللي كيعصبها. لا بلوبار دو طون حنا في المجتمع ديالنا وفي الثقافه ديالنا وفي التربيه ديالنا قلالين هما الناس اللي ترباو بواحد الطريقه اللي كيعرفوا يهضروا على الاحاسيس ديالهم. عامه الاسر ما كيعلموناش كيفاش نهضروا على شنو كنحسوا، كيفاش نقولوا اشنو كنحسوا، كيفاش نعبروا على اشنو كيدوز في الداخل ديالنا. والطريقه الوحيده اللي كنلقاو اللي كنكونوا معلمينها هي انني نغوت ولا انني نتعصب ولا انني نبدا نبكي، لان كيكون واحد الاحساس في الذات ديالنا وما كنعرفوش نخرجوه. دونك سي اسامه اللي كننصحك به هو انك تحاول تشوف الزوجه ديالك علاش كتعصب. ما يمكنش الانسان يكون جالس صحه سلام ويتعصب هكذاك، كيتعصب الا وكاين واحد المساله اللي هي عصباته. دونك الا جلستي معاها وشفتي شنو اللي معصبها، يمكن لكم بجوج تتذاكروا وتحاولوا تلقاو حل لدوك المسائل اللي هي كتعصبها. Alors j'espère que جاوبتك سي اسامه. دونك هند، alors انا خايفه ما نقدرش نصبر حتى لو 20 افريل، كيفاش ندير؟ الوغ هند، هاد التخوفات ديالك واحد التخوفات اللي كاينين عند بزاف ديال الناس، مي هاد التخوفات هما عباره على دي زانتيسيباسيون، يعني كتستبقي الامور وكتقولي انا كنتوقع، هما عباره على توقعات، انا كنتوقع انني ما نقدرش نصبر حتى لو 20 افريل. دونك هاد الهضره هادي كلنا كنقولوها النهار الاول ديال الحجر الصحي، كنقولوا امبوسيبل نجلسوا في الدار، ما يمكنناش، سوني با بوسيبل. دونك كلنا استبقنا الاحداث في الاسابيع الاولى وقلنا امبوسيبل نقدروا نصبروا، مي لقينا انه كل نهار كيدوز كندوزوه كنعيشوا فيه، وكل مره كنقولوا ما غنقدروش نصبروا وكنزيدوا نصبروا. دونك ردي البال لهند انك ما تلفيش، ما تمشيش في داك الاستباقات، نعيش اللحظه اللي انا فيها، كل لحظه نعيشها ومن بعد نشوف من هنا لقدام، نشوف شنو اللي غادي يوقع. مي الا بقيتي كتعيشي في لي زانتيسيباسيون، الا بقيتي كتعيشي في انك كتخممي المستقبل كيفاش غادي يكون، كاينين فرص كبيره، كاينين حظوظ كبيره انك القدره ديالك ديال التحمل نتيا اوتو سابوتيها، سيتادير نتيا تقنعي راسك
Et ça, c'est une partie très importante من la thérapie cognitive et comportementale. هو أنه في الأفكار ديالنا كيكونوا مجموعة ديال الأفكار اللي هي عبارة على تشوهات معرفية، ومن بين التشوهات المعرفية اللي كاينة هي فاش كنكون كنخمم، كنقولوا لهم دي ديستورسيون كوغنيتيف. هي فاش كنكون كنخمم في واحد الموقف كنبدا نستبق الأحداث وكنبدا نبني واحد القصة وكنتخيل الأمور كيفاش غادي تكون. ولكن المشكل اننا فاش كنتخيلوا شنو اللي غادي يوقع، غالبا داكشي اللي كنتخيلوه ماشي هو اللي كيوقع، لانه حنا كنقلصوا كنصغروا من لا كاباسيتي اللي عندنا ديال اننا نواجهوا الامور. ديما نقدر نقول كنهبطوا من راسنا كنقولوا هاد المساله ما يمكنليش نديرها، ولكن في الاخر كنلقاو راسنا اننا قدرنا نديروها وقدرنا نواجهوها. والدليل هو انك لحد الان مازال قادره ومازال صابره ومازال كتعيشي في هذا الوضع هذا اللي حنا فيه كاملين. alors j'espère هند انني جاوبتك. alors Rita الحلو s'il vous plaît j'ai besoin des renseignements. مرحبا لالا. دونك غير صيفطي لنا لي ميساج اولا لي كيسيون اللي عندك. alors Rita الحلو pour le confinement c'est jusqu'au 20 avril. j'attends ta réponse merci. alors Rita moi je peux pas vous répondre على هاد la question هادي حتى انا عندي المعلومات اللي عندنا كاملين. c'est-à-dire le confinement كيف ما الدوله وكيف ما الحكومه قالت لنا في الاخبار وكتقيل تقولها سي نورمالمون حتى لو 20 افريل. هذا ما كيعنيش انه لو 20 افريل غادي نخرجوا ولا غنبقاو في الدار ديالنا. حنا كنبقاو راه اشاره الناس المسؤولين شنو ما كيقولوا لنا غادي نديروه. وهاد المساله هذه ديال الحجر الصحي كنقولوها وكنعاودوها. اولا هي باش نحميونا، باش يحميونا. علاش داروا لنا هاد الحجر الصحي؟ دونك لو 20 افريل جو نو سي با. هذا السؤال اللي طرحاته هند دونك حاولت نجاوبها عليه. مي بون كان حتى لو 20 افريل ولا كان حتى نهار واحد اخر لا جيستيون ايموشنيل كتبقى نفسها. دكتورة سلام تحية طيبة. دكتورة هل التدخين يؤثر على سلوكاتنا؟ هل صحيح أنه يتحكم في تصرفاتنا وله تأثير على سلوكنا وأحاسيسنا الطبيعية؟ سي عبد الحق هاد السؤال ديالك زوين بزاف. علاش؟ لانه il suppose ان التصرفات ديالنا والسلوكات ديالنا والاحاسيس ديالنا شي حاجه خارجيه اللي كتحكم فيها. التدخين نعم، التدخين كيخلي الانسان فاش كيحبس على التدخين كتجيه واحد نقدروا نقولوا واحد العصبيه كيف ما حنا كنقولوا لها بالدارجه ديالنا يكون مقطوع. ولكن القطعه ما كتعنيش ان التدخين ان الكارو هو اللي كيتحكم فينا. اللي كيتحكم فينا هما مجموعه ديال الاحاسيس وديال الافكار اللي كيجيونا في الذهن ديالنا فاش كنكونوا في واحد الموقف. هاد الاحاسيس وهاد الافكار كيجيو انطلاقا من مجموعه ديال الاشياء. اول حاجه انطلاقا من تجارب الحياه ديالنا. كيف تجارب الحياه ديالنا شنو داز في الحياه ديالنا كيخلينا كنكونوا مجموعه الافكار ومجموعه الانطباعات على الاشياء اللي دايره بينا. كيجيو هاد الافكار وهاد الاحاسيس كيجيو من التربيه، من نوع ديال التربيه ديالنا. واحد مثلا الا خدينا المثال ديال واحد الطفل اللي كبر مع واحد الوالدين اللي ديما كيقولوا له عندك تطيح، عندك تفعل، عندك هادي، عندك توقع لك شي حاجه خايبه، نقدروا نتوقعوا في غالب الاحيان هاد الطفل كيقدر يكون طفل خواف كيف ما والديه كيخافوا عليه. دونك الاحاسيس اللي غادي تكون تتطابق فاش كيكون في شي موقف هو يقدر يكون الاحساس ديال الخوف. دونك قلنا تجارب الحياه، قلنا التربيه اللي حنا خديناها، الجينات ديالنا لانه بغيناها ولا كرهناها كاين واحد الطابع جيني ستادير جينيتيك عندنا. يعني التصرفات ديالنا كتكون مقرونه بلو كابيتال جينيتيك اللي عندنا. بعض المرات الصدمات الحياه ولا اي حاجه كتوقع في الطفوله ديالنا ولكن حتى من بعد كتخلي اننا كنكون واحد الفكره
على المواقف اللي كنعيشوها. دونك الا انا عايش واحد الموقف وجاتني واحد الفكره، داك الفكره ما جاتش من والو، جات يمكن لانني شفت واحد الناس كيفكروا بداك الشكل اولا كيتصرفوا بداك الشكل، دونك استوعبت الامور بواحد الطريقه. دونك الكارو التدخين ما كيأثر على السلوك ديالنا الا حنا خليناه يأثر على السلوك ديالنا. الا ما بغيناش السي عبد الحق يأثر على السلوك ديالنا، كيخصنا فاش نكونوا في واحد الموقف نردوا البال لشنو كنحسوا به ولشنو كنخمم، وشنو هي القصه اللي حنا كنعاودوها، والتصرفات ديالنا فاش نديروهم الا كانوا سلبيين نخمم فيهم ونتخيلهم في الدماغ ديالي كيفاش المره الجايه نقدر في هذا الموقف هذا ندير تصرف اخر. دونك تنولي ندير واحد لونطرينمون، جو مونطرين كيفاش في هذا الموقف هذا نتصرف بشكل مختلف. زائد نرد البال كيفاش كنتعامل مع السيجاره. الا انا كنتعامل مع الكارو بحال الا هو شي حاجه اساسيه في الحياه ديالي، الا ما كانش صافي انا كنولي ما يهضر معايا حتى شي واحد، ما بغيت نجاوب حتى شي واحد، انا معصب. سي نورمال الا قنعت نفسي بهاد الفكره هذه، سي نورمال انه كل مره غادي تكون مثلا ما كميتيش يقدروا يجيوك هاد الافكار وهاد الاحاسيس هادو. مي سي عبد الحق كاين واحد الحاجه مهمه اللي بغيت نشير ليها، هو انه نقدروا نحسوا بشي حوايج، نقدر نحس بانني معصب، نقدر يجيوني افكار اللي هما سلبيه. دونك الاحساس شيء، ولكن التصرفات ديالنا حاجه واحده اخرى. ما يمكنليش ندير واحد التصرف لانني جاني واحد الاحساس ولا جاتني واحد الفكره، نقدر نحس بشنو ما كان، ولكن التصرف ديالي كيبقى انا اللي كنتحكم فيه، انا اللي كنقرر انني مثلا الا كنت ما كاميش نمشي ونزدح واحد الباب. دونك تقدر المره الاولى تجيك صعيب انك تحكم فيه، المره الثانيه الثالثه، ولكن الا بقيتي في ان انطرينمون سي عبد الحق سي سور كو غادي تقدر في واحد الفتره ترجع وتحكم في التصرفات ديالك، ويوليو داك التصرفات ديالك انت وماشي ديال السيجاره. دونك جيسبر سي عبد الحق انني جاوبتك. الوغ لا لبنى، l'après-confinement me perturbe, j'ai un énorme point d'interrogation avec une vision confuse. Alors, la Lubna, je pense que ça, c'est le cas d'Yelna Kamlin. On a énormément de points d'interrogation, ma chère El plusieurs points d'interrogation, parce que le confinement, كيف ما قلنا حنا جا على غفله et تبدل. c'est-à-dire que moi j'ai tendance à dire, et ça c'est mon opinion personnelle, hein, j'ai tendance à dire que l'après-confinement, c'est sûr qu'il y a des choses qui vont changer, ça c'est sûr. Maintenant شنو اللي غادي يتبدل ولا شنو اللي ما غاديش يتبدل، ça reste des suppositions. كنولي انا كنبني واحد القصه، كنتقلق جانغواس على شي حاجه اللي هي غادي تجي في المستقبل واللي هي ما واضحاش. دونك لو بوين دانتيروغاسيون على لبنى عندنا كاملين. منا هاد لو بوين دانتيروغاسيون ما خصوش يولي لو بوين برينسيبال في الحياه ديالك. اليوم حنا اوني اون كونفينمون، الحمد لله الامور ديالنا على حساب كل واحد، من نقدروا نقولوا عامه الامور ديالنا غاديه مزيان الحمد لله. ما كايناش حرب، ما كايناش شي حاجه اللي هي خايبه اكثر. الظروف ديالنا كيف ما كان نقدروا نقولوا ايجابيه. شفنا في هذا لو كونفينمون بين الجهه الايجابيه في الناس. دونك كنشوفوا الناس كيتعاونوا، كنشوفوا الجهه الانسانيه ديالنا خرجت في هذا لو كونفينمون. دونك انا في نظري على لبنى réfléchir او لا penser à l'après confinement c'est réfléchir à des suppositions. كون قالوا لنا هذه واحد غير عام، راه غادي يجي واحد الوقت وغادي تجلسوا كلشي في الديور ديالكم، والوالدين غيبداو يقريو الوليدات ديالهم وغيبداو يديروا مجموعه ديال الاشياء ما كناش غادي نتيقوهم. دونك maintenant on est في هاد لا سيتوياسيون، هاد لا فيزيون confuse عندنا كاملين كما قلت لا لبنى. مي j'ai envie de dire à quoi ça sert انها تولي le point essentiel de الحياه ديالنا. Moi je pense que ça ne sert pas à grand chose غير كنأديو راسنا نعيشوا au jour le jour ونشوفوا الامور كيفاش غادي تمشي. Donc voilà. Est-ce qu'il y a d'autres questions?
Alors, c'est Houssine Aïthaddou. Comment gérer les conflits entre les couples pendant le confinement, surtout l'agression? Alors, c'est Houssine, la question déjà جاوبوا عليها les collègues ديالي الأصدقاء ديالي في des lives قبل. Donc, moi je vous invite انك تمشي les lives الاخرين اللي دازو ils sont encore sur la page ديال لايم بسي ديال الجمعية المغربية لعلم النفس. تمشي لهم تفرج فيهم، هما يقدروا يعطيوك معلومات اكثر. مي باش نجاوب واحد شويه على السؤال ديالك، لي كونفلي في لو كوبل ما كيجيوش من والو. دونك خصنا نعرفوا علاش هاد لي كونفلي كاينين، شنو اللي مخلي هاد لي كونفلي كيكونوا. اي هاد سورتو لاغريسيون، ما جو سوبوز انك تهضر على لاغريسيفيتي. دونك هاد لاغريسيفيتي في لو كوبل كي خصنا نحاولوا نفهموها منين جات، ونحاولوا نعرفوا هاد لو كوبل ديالنا شنو اللي واقع فيه، علاش في هاد لو كونفينمون، علاش فاش ولينا مجموعين في واحد الدار وحده هاد لي زاغريسيون ولا هاد لي كونفلي تزادوا اكثر. دونك سي حسين، جيسبر كو جاوبتك واحد شويه. مي انا كنقول لك انه كاينين اخصائيين اللي هما يسون سبيسياليزي في لا بروبليماتيك ديال لو كوبل اللي جاوبوا على هاد السؤال من قبل. الوغ علاج الزوجه العنيده. الوغ سيدي محمد، علاج الزوجه العنيده، الوغ جو نو سي با دو تو شنو بغيتي تقصد به، باسكو العناد ماشي مرض، دونك ما نحتاجولوش العلاج ديالو. دونك الا قدرتي تفسر لي اكثر شنو قصدتي بالسؤال ديالك. الوغ واش كاينين اسئله اخرين؟ Alors, c'est Karim. Bonsoir, je suis un homme de 40 ans, marié avec 2 enfants. Je suis souvent triste, je n'ai pas de plaisir particulier. Comment faire pour connaître la source de ma tristesse? Très bien. Alors, c'est Karim. Vous n'avez pas de plaisir particulier. Et alors, excusez-moi, je relis la question. Marié, 2 enfants, souvent triste, pas de plaisir particulier, comment faire pour connaître la source de ma tristesse? Très bien. Alors, si Karim, moi j'ai envie de vous poser une question. Had la tristesse هادي واش عندها علاقة مع هاد لو كونفينمون ولا كانت من قبل؟ كانت من قبل وهاد لو كونفينمون غير زاد فيها. Donc comment faire pour connaître la source de ma tristesse? C'est très simple. Moi ce que je vais vous demander à سي كريم هو انك دير واحد الورقة وستيلو. في لا ثيرابي كوغنيتيف اي كومبورتمونتال ما يمكنناش نزيدوا القدام الا ما كتبناش. علاش كنكتبوا؟ لان فاش كنكتبوا بحال الا كنريحوا الدماغ ديالنا وكنعطيو لراسنا واحد الوقت باش نحاولوا نفهموا اشنو كيدور في الدماغ ديالنا. سوفون كانت اوني تريست الافكار ديالنا كتكون متشابكه، شي كيضرب في شي، ولا بعض المرات كاع ما كنعرفوش حتى اشنو كيدور في الدماغ ديالنا. ملي كنحاولوا نركزوا ونخمموا في شنو واقع في الذهن ديالنا ما كنقدروش نعرفو. دونك باش تعرف لا سورس دو لا تريستيس ديالك حاول تكتب كل مره كتحس براسك تريست فوقاش كتحس براسك تريست، شنو اللي كيوقع قبل ما تحس براسك تريست. وديك لا تريستيس ديالك حاول تعطي لها واحد النقطه. حاول تقول مثلا من 0 حتى 10 دابا انا جو مو سون تريست، لا تريستيس ديالي ها شنو فيها. مثلا جو سوي تريست الا خدينا ان اكزامبل باغ اكزامبل جالس مع وليداتي كنتفرجوا في ان فيلم وحسيت بأون تريستيس. دونك حاول تعرف في هذا ليكزامبل هذا فوقاش اكيل مومون بديتي كتحس بديك لا تريستيس بدات كتطلع. دونك حاول تدير لها واحد النقطه. زائد شنو هما الافكار اللي كيدوروا لك في راسك، شنو هو لو مونولوج، شنو هي ليستوار اللي انت كتعاودها في الراس ديالك اللي تقدر تفسر لينا هاد لا تريستيس ديالك. الوغ الا من بعد هاد لو كونفينمون اولا تزاد عليك الحال وهاد لا تريستيس ديالك وصلت لواحد الحد كبير لدرجه انك ولاو دي بيرتورباسيون في لو سوماي ديالك، ولاو دي بيرتورباسيون في التركيز ديالك، ما بقيتيش كتحمل بزاف ديال الحوايج، ولاو كيجيوك افكار خايبين بحال كتقول علاش انا تزاديت في هاد الدنيا، كون غير مثل متحسن ليا، اولا جاوك افكار انتحاريه. الوغ سي كريم غادي نطلب منك انك في اقرب وقت منين تحس بهاد الاعراض هادو كثروا ما بقيتيش قادر تحمل اولا حسيتي انه لو كيجيوك افكار خايبين انك تشوف واحد المعالج نفسي ان بسيكياتر
اللي يقدر يشوف معاك ويدقق معاك اكثر الحاله ديالك. دونك في هذا لو لايف لا كيسيون كو فو بوزي الي تري بارتيكولير، لانه باش نقدر نجاوب عليها كيخصني مجموعه هاد المعلومات اخرين باش نقدروا نعرفوا هاد لا تريستيس ديالك شنو هي وعلاش هي كاينه. دونك سي كريم، الا ما قدرتش نجاوب، ولا الا كانوا مازال عندك اسئله اخرين، يمكن لك تواصل معنا على لا باج ديال لاين بسي اون انبوكس اون بريفي، اي غادي نجاوبوك على الاسئله ديالك. Alors, la Loubna Taïma. Alors, comment faire avec mon frère qui n'aime pas rester à la maison pendant ce confinement? J'ai peur qu'il nous ramène le virus. لا لبنى، من حقك انك تخافي، سي نورمال انك تخافي ان خوك يتعادى بهذا لو فيروس ويجيب لك هذا لو فيروس هذا للدار ديالك. Comment faire avec votre frère? Moi je pense que التلفازة و les associations وبزاف ديال المنابر الإعلامية دايره مجهود كبير باش كتحاول تفسر للناس شنو هما الطرق اللي يقدروا يستعملوها باش يديروا واحد الوقايه يحميو نفسهم ويحميو الاسر ديالهم. دونك لا بور ديالك الي ليجيتيم، اللي غيمكن لك ديريه هو انك ما تبقايش في داك الخوف ديالك. حاولي تشوفي شنو هما المسائل اللي تقدري تحطيهم اللي يقدروا يعاونوك باش تحلي هذا المشكل. مثلا الى خوك كيدخل، نفكر الى دخل سيتادير كو قاس شي حاجه، كو حوايجو مسخين، كو تقدر كان ان كونتاكت افيك لو فيروس. دونك حاولي ما امكن انك تحطي دي زاكسيون دي شوز اللي غادي يعاونوك ان الخلعه ديالك تهبط، لانك في لاكسيون، لانك في واحد الحركه ديال باش تبعدي على راسك هاد الخوف هذا اللي هو عندك. جيسبر على لبنى انني جاوبتك. إسراء دي تكنيك اللي نقدروا نديروهم في الدار باش نقصوا من ستريس ولي موفيز ايدي. ميرسي. لا إسراء، لي تكنيك كاينين بزاف ديال لي تكنيك اللي غادي يقدروا يعاونونا نقصوا لو ستريس. منا كما كيعجبني دائما نقول لا thérapie cognitive et comportementale ce n'est pas des recettes de cuisine, ce n'est pas هاد لا تكنيك داروها الناس هبطات ليهم ستريس حتى انا غنديرها وخصها تهبط لي لو ستريس. دونك باش لو ستريس ديالنا يهبط خصنا نعرفوه. جو ريدي لا ميم شوز، شوي ديزولي الى برستكم بنفس الحاجه كنقولها، مي خصني نعرف هاد لو ستريس منين كيجي. واش هاد لو ستريس كيجي لانني ما قادرش نبقى كونفيني، ما قادرش نجلس في الدار مقجوج؟ واش هاد لو ستريس كيجي لانني كنخمم في المستقبل اشنو غيوقع؟ واش هاد لو ستريس هذا كيجي لانه عندي مجموعه ديال الافكار كي كتقولي لي موفيز ايدي؟ دونك هاد لي موفيز ايدي شنو هما؟ شنو هو الموضوع ديالهم؟ دونك فوالا باش نقدر ندير دي تكنيك خصني نعرف شنو المشكل ديالي، وعاد نعرف شنو هي لا تكنيك اللي غادي تعاوني. في لا ثيرابي، في لا تي سي سي، في العلاج المعرفي السلوكي، كاينين 3 زاكس كنخدموا كاينين دي تكنيك اللي هما سبيسيفيك ديال لا جيستيون ايموشنيل، ديال الاحاسيس، كنهبطوا بهم الاحاسيس ديالنا. دونك كاينين لا كوهيرونس كاردياك باغ اكزومبل، سي اون تكنيك ريسبيراتوار اللي تقدري في يوتيوب كديري اكزرسيس كوهيرونس كاردياك كيخرجوا لك. سي دي زيكزارسيس اللي ان فيت اون فا ريسبيري بواحد لا كادانس بيان بريسيز. غادي نتنفسوا مثلا نفس عدد الدقائق اللي كنديروا فيهم الشهيق هما اللي كنديروا فيهم الزفير. ان برينسيپ سي 6 ديال باردون ماشي الدقائق، الثواني، سي 6 ديال الثواني كنتنفس كنطلع النفس ديالي، و6 ديال الثواني كنهبط فيهم النفس ديالي. دونك ça c'est juste un exemple, ce n'est pas la technique ou l'outil essentiel ou la primordial اللي غادي يهبط لك لو ستريس ديالك. ça c'est juste un exemple. l'axe الثاني اللي هو l'axe cognitif, l'axe ديال لي بونسي. الا بغيت نهبط لو ستريس ديالي خاصني نعرف راسي في شنو كنخمم، شنو اللي كيستريسني، ونرد البال الافكار ديالي شنو فيهم. قلت قبيله كاينه مجموعه ديال التشوهات المعرفيه ديال لي ديستورسيون كوغنيتيف.
الا مشيتوا الانترنت غادي تلقاو التشوهات المعرفيه على حسب لي سيت انترنت، غتلقاو بين 10 حتى ل 12 التشوه معرفي. هاد التشوهات المعرفيه هي اللي كتخلينا كتهيج لينا الاحاسيس السلبيه ديالنا. مثلا الا كنت جالسه في الدار وكنقول دابا غادي يسالي الكونفينمون وانايا ما بقيت جالسه في الدار، بقيت غير كناكل، غلاضيت، مورا الكونفينمون شنو غادي يوقع، واش غادي نخدم واش ما غاديش نخدم، واش عندي الفلوس واش ما عنديش الفلوس. الا بقيت كنخمم في هذا لو ديسكور هذا، واش غادي نساليو دابا ولا غنساليو حتى من بعد، الا بقيت كنخمم في بحال هكا خصني نرد البال ان في هذه الطريقه ديال التفكير ديالي كاين واحد النوع اللي هو النوع ديال التشوهات المعرفيه اللي هو سميتو الاستنتاجات بدون دليل. يعني جالس كنبني واحد القصه وجالس كنستريسي راسي بواحد الموضوع اللي انا ما عندي حتى شي دليل عليه انه غادي يوقع، هو فقط عباره على تخوفات. هاد الافكار هذه يقدر يكون فيهم واحد الطابع واحد اخر ديال تنقولوا له تشوه اللي هو ثنائي القطب، سيتادير كنفكر يا ابيض يا كحل، ما عنديش بين وبين، يا الامور غادي تكون مزيانه يا الامور غادي تكون مكفسه خايبه ما فيها ما يتشاف. دونك يولي الانسان كيفكر في جوج ديال الجوايه، يا الزوين يا الخايب، ما عندوش اللوان، ما عندوش بين وبين. دونك خصنا نردوا البال في هذا الستريس ديالنا شنو هما الافكار وشنو هما التشوهات المعرفيه. دائما فاش كتكون واحد ليموشن نيجاتيف، يا اما ستريس يا اما انكسيتي يا اما تريستيس، حزن، غضب، قلق، دائما كيكون واحد الافكار اللي هي كتكون مشوهه. دونك جيسبر لا اسراء انني جاوبتك. alors comment peut-on vivre, alors Fatiha, comment peut-on vivre un deuil loin de ses proches? Déjà, la Fatiha Baraka Farasok, si vous êtes en train de vivre un deuil et que vous êtes loin des gens que vous aimez, loin de vos proches, donc la gestion de le deuil, c'est une question liée à, comment on va dire, في هاد الظروف هادي سي فري كو قاصح علينا، كو صعيب علينا اننا نفقدو شي انسان وما نقدروش نمشيو للجنازه ديالو، ولا ما نقدروش يكونوا معنا الناس اللي تقاسموا معنا هاد لو دوي. دونك سا سي الواقع ديالنا اللي حنا كنعيشوه. الحدود مشدوده، ما يمكنناش نكونوا مع الاسر ديالنا فيزيكمون. باغ كونطخ لا فاتحه الحمد لله حنا في واحد الفتره زمنيه اللي الانترنت سهلت علينا كل شيء. دونك اللي كنقترح عليك انه لو دوي ديالك ما تعيشيهش بوحدك، فوزيت لوان دو فو بروش لان المسافات كتبعدكم، ولكن الحمد لله لا سيانس خلات اليوم ان الامور تطورت ونقدروا نعيشوه مع العائله ديالنا. تقدري تتصلي بالناس اللي هما لي بروش ديالك، تهضري معاهم، ديسكوتي دي شوز، وتحاولي في قدر المستطاع ما تبقيش بوحدك وتكوني مع الناس اللي هما يا قراب ليك واللي هما غيتفهموا الوضعيه ديالك. Alors, la Nasera, depuis quelques jours, je n'arrive plus à faire les devoirs avec mes enfants, je me sens très mal à chaque fois. Alors, la Nasera, هاد المسألة ديال لو devoir c'est quelque chose de très important. merci انك هضرتي عليها. في هاد الحجر الصحي on nous demande اننا نجلسوا في ديورنا، نقابلوا وليداتنا، نخدموا خدمتنا، نخدموا معاهم التمارين ديالهم ديال المدرسه، مي با سولمون كالدروس القدام، دونك نزيدوا معاهم نمشيو حتى لقدام بالدروس اخرين جداد. دونك تطلب منا واحد المجهود اللي هو صراحه ما غاديش يمكن لينا نديروه الا كانوا عندنا واحد الاهداف اللي هما كبارين. دونك خصنا نردوا البال فاش كنجلس نخدم مع وليداتي شنو الهدف ديالي، واش بغيت من هنا الاخر ديال منين يسالي الحجر الصحي ولدي يكون كمل البروغرام ديالو كامل، ولا كي كنقولوا حنا ولا عنده نيفو باك واخا هو عنده 12 عام. واش الهدف ديالي انني في هذا الحجر الصحي نحاول بقدر المستطاع انني نواكبه ونسير معاه في الدراسه ديالو بلا ما نادي راسي، او لا الهدف ديالي انه الدروس اللي كيعطيو الاساتذه كلهم يتخدموا.
دونك هاد المساله ديال لي دوفوار سي مساله اللي كترجع بزاف د المرات. علاش؟ لانه في نظري الناس كيحطوا اهداف كبيره بزاف. اي الا رجعنا اونكور اون فوا لي ديستورسيون كوغنيتيف غادي نهضروا على لي فوز زوبليغاسيون، على الالزامات الخاطئه. ملي كنجلس نخدم مع ولدي، الا كان في الذهن ديالي عندي واحد القانون اللي كيقول ولدي خصني نخدم معاه كل شيء بحال الا راه هو في المدرسه خصو مور هذا الحجر الصحي يخرج باحسن نتيجه ممكنه، في هاد الحاله هذه كنكون كنحط على راساتي واحد الالزام اللي هو خاطئ، اون اوبليغاسيون اللي هي فوس. علاش؟ لانه ما كاين حتى شي قانون في الذهن ديالنا وما كاين حتى شي الزام انه وليداتنا ولا بد خاصهم يخرجوا بواحد النيفو ديال القرايه اللي هو عالي. الحجر الصحي كيلزم علينا اننا نخدموا مع وليداتنا، ولكن ما خصناش ناديو راسنا. دونك جو مو سون تري مال à chaque fois. essayez de comprendre لا نصيرة علاش vous vous sentez mal. et pour comprendre علاش vous vous sentez mal il faut absolument تردي البال شنو هما لي بونسي، شنو هما الاهداف ديالك. ملي كنجلس نخدم مع ولدي شنو اللي كيبرزطني معاه. دونك فوالا جيسبر كو جاوبتك. Alors, là, Amina, problème d'un membre de famille. J'ai un problème. Je suis peur. Alors, j'ai peur de répondre les gens qui m'insultent. Ça me développe des complexes et j'ai choisi de ne pas parler, même quand j'ai envie de parler, comme si j'ai peur de parler. Donc, alors, Amina, si j'ai bien compris, هاد السيد اللي من العائلة ديالك عنده des problèmes كيخاف يجاوب الناس واخا الناس كيعايروه، دونك كيخاف يجاوبهم il choisit انه كيختار انه يسكت واخا هو باغي يهضر، تيخاف من انه يجاوب الناس. دونك امينه حاولي ان هاد الانسان اللي في العائله ديالك من الاحسن في نظري يا امينه انه يشوف واحد المعالج نفسي اللي غادي يقدر يتعمق معاه اكثر ويحاول يفهم هاد لا بور دو بارلي منين جات. لانه يقدروا يكونوا عندنا بزاف الناس كلهم يزون بور دو بارلي، ولكن كل واحد خايف من انه يهضر لواحد السبب بيان بريسي. ماشي كاع الناس اللي خايفين يهضروا لسبب واحد. دونك في لا ثيرابي كوغنيتيف اي كومبورتمونتال ما غاديش يمكن لينا نجاوبوا على اسئله بحال هكا، سينو غادي نوليو في دي روسيت دو كويزين انا عندي هادي ها الحل ديالها. دونك باش نجاوبك امينه على السؤال ديالك، كيخص هذا الانسان هذا يكون مع واحد المعالج نفسي اللي غادي يدير معاه اون اناليز فونكسيونيل اولا اون كونسيبتواليزاسيون ديال لو كا ديالو، ويحاول يفهم شنو اللي واقع، فوقاش المشكل بدا، علاش بدا، شنو اللي مخلي هذا المشكل il se maintient، شنو هما الحوايج اللي مخلين الامور بقات بهذا الشكل حتى لهاد الفتره هذه. دونك شكرا امينه. alors اسماعيل قريش، كيفية تجاوز الضغوط النفسية في هذه الفترة. دونك سي اسماعيل غادي نعاود نقول نفس الحاجة، الضغوط النفسية خصنا نعرفوا شنو هي هاد الضغوط النفسية اللي عندنا باش نقدروا نتجاوزوها. ما نقدروش نتجاوزوا شي حاجة وحنا ما عارفينهاش. ومن الاحسن السي اسماعيل انك دير واحد الورقة وستيلو. الا تبعتي النصيحة ديالي والنصيحة ديال لي ثيرابيوت تي سي سيست باش نعرف شنو هو المشكل ديالي، خصني نكتبو، خصني ندير واحد الورقه وستيلو ونكتب المشكل ديالي، مثلا ضغوطات نفسيه، وندير نقط. ضغوطات نفسيه من هاد الناحيه، هاش مثلا من الناحيه العائليه عندي هادي وهادي وهادي وهادي، ضغوطات النفسيه من ناحيه العمل كاينه هادي وهادي وهادي وهادي. دونك دير واحد لا ليست كومبليت ديال كاع الضغوطات النفسيه اللي عندك، وتحاول ما امكن كل ضغط نفسي، كل مشكل كيدير لك ضغط نفسي تحاول تلقى ليه مجموعه ديال الحلول. الا قدرتي دير هذه المساله بوحدك سي تري بيان، الا ما قدرتيش يمكن لك تشوف اي معالج نفسي ولا اي اخصائي نفسي اللي يقدر يشوف معك شنو هما الضغوطات ديالك ويعاونك في هذه المساله هذه. مي ورقه وستيلو مهمين بزاف، ما يمكننا نبدلو حتى شي حاجه الا بقينا كنخمموها في راسنا بوحدنا. كنخمموها في راسنا بوحدنا. كيخصنا ما امكن نكتبو. منين كنكتبو كان الدماغ ديالنا كيرتاح،
الدماغ ديالنا ما كيبقاش مضغوط. كلشي بحال الا كنقولوا للدماغ ديالنا صافي دابا تهدن، ها حنا كتبنا الامور كامله في ورقه ما عندها فين تمشي. دونك الدماغ ما كنبقاوش كي كنقولوا كيمضغ في الافكار. جيسبر انني جاوبتك. الوغ اقبال، انا مؤخرا سمعت خبر اثر فيا كتير والحمد لله مر بسلام، ولكن اصبحت خايفه من رنة التليفون وصونيت الباب تيبدا قلبي تيضرب بزاف وشهيتي تتنقص بزاف، تنحس بحال الا عندي عظم في حلقي كيضرني عند الاكل. كيفاش نتغلب على هادشي؟ وشكرا لكم. الوغ لا اقبال، هادشي اللي كتقولي عليه سي دونك سي اون انكسيتي، سي واحد القلق اللي نتي في الدماغ ديالك، اللي نتي كونتيه في واحد الموقف اللي سمعتي فيه خبر اثر فيك. دونك خاصك تردي البال باش تفرزي انه الرنه ديال التليفون ما كتعنيش اوتوماتيكمون انك غتسمعي واحد الخبر خايب. دونك الدماغ ديالك على ما فهمت دار واحد الرابط، ربط بين الرنات ديال التليفون ولا صونيت الباب وبين ابل خايب. دونك بحال الا دار واحد في لي ديستورسيون كوغنيتيف، التشوهات المعرفيه كنقولوا لها التصفيه اولا لو فيلتر. دونك بحال الا كاع داك الرنات ديال الباب ولا الرنات ديال التليفون اللي قدامين اللي كان فيهم المسائل الزوينين واللي كان فيهم اخبار مفرحه، بحال الا دازو كلهم في واحد الصفايه، وكاع داك التجارب الزوينين مشاو، وداك الصفايه بقيتي عاقله غير على داك النهار اللي سمعتي فيه خبر اثر فيك واللي دار هاد المسائل كامله. دونك الا بغيتي تغلبي على هذه المساله، خصكي كل مره ديري مجموعه ديال التجارب، وكل مره تحاولي تخدمي مع نفسك وتحاولي تكتبي ورقه وستيلو وتكتبي علاش انا كنخاف من التليفون. واش غادي نسمع واحد الخبر خايب؟ واش اوتوماتيكمون التليفون صونا يعني عندي واحد الخبر خايب غنسمعو؟ دونك حاولي بحال هكا حتى يدار ان دوزيام ابرونتيساج. باسكو فاش وقع هذا المشكل كان واحد التعلم، تعلمتي الدماغ ديالك تعلم استوعب انه رنة الهاتف كتعني مشكل. دونك خصنا نديرو ان ابرونتيساج جديد. دونك الا درت ان ابرونتيساج جديد، الحظوظ ان رنة الهاتف ما تبقاش كتاثر فيك بهذا الشكل يقدروا يكونوا كبار. زائد تعود، لابيتواسيون، كيخصني نتعود على ان هاد الرنه ديال التليفون نبقى دائما كنسمعها، ما نبقاش مخليها بعيده ونقص من التليفون ولا ندير شي حوايج اللي كيبعدوني. بالعكس خصني نحط راسي في هذا الموقف باش نتعود وباش الدماغ ديالي يستوعب على انه راه ما كاينه حتى علاقه بين رنه التليفون وبين خبر خايب، وانه التليفون جو سي سور كان لا اقبال انه عيطوا لك الناس بزاف المرات وقالوا لك حوايج اللي هما ايجابيين. دونك فوالا. الوغ كوثر، برافو، شكرا كوثر. الوغ منى، انا المعده كتشدني في الراس، قتلاتني بالاعصاب بالخلعه بالرعب، اشنو ندير؟ ما بقيتش قادره نتحمل. الوغ منى، هادشي اللي نتي كتحسي به ماشي شي حوايج اللي هما ساهلين على الانسان يحس بهم. هاد الخلعه وهاد الرعب وهاد الاعصاب والراس ديالك كيضرك، يعني مجموعه ديال الحوايج اللي هما يا تري بينيبل على الانسان يعيشهم. دونك كيف ما قلت كيف ما جاوبت الناس الاخرين، لان هاد السؤال ديالك كيشبه بزاف الاسئله، بلوتو الجواب ديالي غادي يشبه بزاف الاجوبه الاخرين. هو انك خصك تعرفي شنو اللي كيعصبك، شنو اللي كيخلعك، وهذا الرعب هذا منين جاي لعندك. لمونا كنقترح عليك انك تمشي سوغ انترنت، سوغ دي سيت اللي هما علميين، وتشوفي التشوهات المعرفيه اللي كاينه، وحاولي انك تعرفي هاد الافكار اللي انت كتفكري فيهم وكيجيبوا لك الخلعه، شنو الدليل على انهم كاينين؟ علاش؟ كاين لا بروف؟ شنو الدليل ان هاد الافكار هذا وهذا الرعب هذا خاصو يكون؟ ولا واحد الفكره كدير لي الرعب ولا واحد الحاجه كتخلعني، خصني نعرف علاش كتخلعني، شنو اللي خلعني فيها. دونك فوالا، جو بونس كو جاوبتك. الوغ سلام دكتوره. الوغ سي جمال، سلام دكتوره. انا
كنخرج نتبضع وتجينا الوغ اسمح لي كنحاول نقرا سي جمال. انا كنخرج نتبضع وكيجيني الوسواس بانه ربما لا قدر الله تصابيت ولا شي حاجه وتنولي خايف على وليداتي وعلى العائله ديالي. سي جمال هذه واحد المساله ايجابيه بزاف انك كتخاف انك تكون تصابيتي. مانو ما خصناش نوصلوا للوسواس. يعني الا ما بغيناش نتصابوا يمكن لينا نخرجوا نتبضعوا، يمكن لينا نخرجوا نتقداو، يمكن لينا نخرجوا نديروا شي حوايج اللي هي ضروريه. وكاينين مجموعه ديال التصرفات اللي خصنا نديروهم، مجموعه ديال الحوايج خصنا نديروهم باش ما نجيبوش معنا المرض. بينها اننا مثلا منين نقيس شي حاجه يكون معايا داك لو جيل نمسح يديا، منها انني الا شريت شي حاجه وتقديتها اما نغسلها ولا نخليها واحد المده، ولا يعني لي جيست اللي يقدروا يحميونا سي دي جيست اللي الاذاعات كيقيلوا يقولوا لنا عليهم. دونك الميكروب باردون الفيروس كاين، المرض كاين، ولكن الا انا خديت الاحتياطات ديالي ما كاين لاش نبقى موسوس به. تري بيان سي جمال. دونك الجواب ديالي فوق ما تخرج حاول دير الامور اللي الدوله كتحث علينا اننا نديرهم فاش نخرجوا، هي اننا ما نقيسوش البيبان ديال الناس، نخليو المسافه بيننا وبين الناس اللي كنهضروا معاهم. الا عطشنا ولا الا سالنا نسالو في الكود ديالنا او ليله حسينا بشي واحد غادي يسال ولا شي حاجه نتكحزوا من عليه. يعني امور اللي هي بسيطه وماشي ولا بد نوصلوا لدرجات ديال الوسواس. الحمد لله هاد لو فيروس كيقدر يصيب الناس، مي الحمد لله الا بغينا نتقاو منه وبغينا نبعدوا عليه حاجه سهله، نبعد ما امكن على الناس. الا خرجت نتقطع نبقى بعيد وناخذ الاحتياطات ديالي. Alors, la Fatem Zahra, j'utilise des techniques de TCC, mais ça ne marche pas. Alors, la Fatem Zahra, merci pour la question dialogue. Comme j'ai dit tout à l'heure, la TCC, c'est une thérapie avant tout, et une thérapie اللي ما يمكنلهاش غير تجير فيها des techniques، و les techniques ديالنا ما يمكنناش غير نجيو ونديروهم غير هكذاك. باش pour utiliser des techniques de thérapie cognitive et comportementale خصنا نعرفوا علاش كنديروهم، ما غاديش نجيو ونديروهم. باش هاد لي تكنيك هادو ينفعوا خص تكون اون اناليز فونكسيونيل. سكون ابل الاناليز فونكسيونيل هي كناناليزي، كنحاول نفهم المشكل اللي عندي واللي كندير انا عليه مجموعه ديال لي تكنيك، شنو هو، فوقاش جا، علاش بدا، كيفاش، وندير دي سيركل فيسيو. ندير كل موقف عشتو اشنو حسيت، اشنو خممت، اشنو درت، شنو النتيجه ديال هذاك الشيء اللي درت، ونحاول ندير واحد لا لينيو دو في في الاسره ديالي شكون اللي كيعاني بنفس المشكل. وهاد المسائل كلها الانسان محتاج ان لي تكنيك دو تي سي سي يديرهم مع مختص، مع كلكان كي سبيسياليست في لا تي سي سي. ما كنجيوش ناخذوا واحد لا تكنيك ونديروها غير هكذاك. لي تكنيك عندهم ليفيكاسيتي ديالهم. لا تي سي سي برهنات دوبوي دي زاني في الدول الاوروبيه، في امريكا، في كاع البلدان برهنات لا تي سي سي على الفعاليه ديالها. ولكن واحد الفعاليه ما يمكنلهاش تكون الا شديت انا واستعملتها بحال اون غوسيت دو كويزين، نبدا ناخذ هاديه ونخلط معاها شويه ديال هاد لا تكنيك وندير شويه ديال هاد لا تكنيك، وفي الاخر تخرج ليا واحد النتيجه. ابسولومون يفو تردي البال هاد لي تكنيك هادو علاش كديريهم، واش كديريهم بشكل صحيح، واش هما اللي يسون ريكوموندي في الحاله ديالك، او لا سي دي تكنيك اللي مشيتي الانترنت وشفتيهم وحاولتي تطبقيهم ديجا. alors pardon. ديجا سي تري بيان انكي مشيتي وحاولتي ديري دي تكنيك، سا فادير كو عندكي واحد القابليه وعندكي واحد الرغبه في انكي تزيدي القدام. منا يفو جوست انكي تكوني مع ان ثيرابوت اللي سبيسياليزي باش تقدري هاد لي زوتي هادو دو تي سي سي يكونوا دي زوتي اللي هما عندهم فعاليه. تري بيان، جيسبر كو جاوبتك. لا إكرام بالقاسم، كيفاش نقدر نتخلص من الأفكار السلبية الناتجة عن الخوف؟
دونك حاولت نجاوب على هذا السؤال شويه قبل في اللايف. دونك كيفاش غنقدر نتغلب على الافكار السلبيه؟ اولا باش نتغلب عليهم خصني نعرفهم شنو هما، خصني نعرفهم فوقاش كيجيو، علاش كيجيو. دونك شوي ديزولي دائما كنعاود نفس الهضره، مي سي لا باز، سي الاساس ديال لا تي سي سي، سي الاساس ديال العلاج المعرفي السلوكي. العلاج المعرفي السلوكي ما فيش عندي هذا المشكل ها هو الحل ديالو، عندي هذا المشكل كناخذوا داك المشكل وكنفككوه، كنحاولوا نفهموه، كندوزو وقت طويل في اننا نفهموا داك المشكل اشنا هو، داك الافكار السلبيه اشنا هي، علاش جات، كيفاش جات، شنو اللي خلاها بقات مسايره معايا الحياه ديالي. دونك نحاول نفهم هاد الافكار هادي كلها شنا هي. وان فوا نعرف هاد الافكار، ورقه وستيلو على اكرام، ورقه وستيلو ونجلس في هذا الموقف هذا اللي عشت، جاتني هذه الفكره. ويقدر في نفس الموقف يجيوك مجموعه الافكار. جاتني هذه الفكره تري بيان، فاش جاتني هذه الفكره نجبد اون ليست ديال لي ديستورسيون كوغنيتيف. التشوهات المعرفيه كاين الافكار ثنائيه القطب. دونك بالنسبه للناس غادي نحاول نقولهم دغيا كاينين الافكار ثنائيه القطب، يعني كنفكر بشكل ديكوتوميك، يا بيض يا كحل، ما عنديش بين وبين. كاين لا سور جينيراليزاسيون، التعميم، سيتادير غادي ننطلق من نتيجه ديال واحد التجربه وغادي نعممها على التجارب الاخرين. اي دونك صافي فاش كندير هذا النوع ديال الطريقه ديال التفكير يقدر يجيب ليا افكار سلبيه. كاينه لا جينيراليزاسيون قلناها، كاينه لا دراماتيزاسيون اي لا مينيميزاسيون. لا دراماتيزاسيون اي لا مينيميزاسيون هي انني كنضخم الامور اللي هي سلبيه عندي وكنقلل من الامور اللي هي ايجابيه. كاين اللوم، كاين التفكير بالاحاسيس، يعني كنكون انا مثلا في واحد الموقف، كنكون في واحد الموقف غادي نكون معصبه وغادي نحكم على الموقف اللي انا كنعيشو على حساب الاحاسيس ديالي. دونك كاينين مجموعه ديال التشوهات المعرفيه اللي الا بغيتي تخلصي من الافكار السلبيه ديالك خصك تكتبيهم وتحاولي تلقاي شنو هو الديفو فيهم، شنو اللي مخليهم سلبيين، علاش هما سلبيين. وزائد كاينه تقنيه اخرى اللي كتعجبني بزاف، هو كل فكره سلبيه جاتني كنحاول انفاس معاها نكتب على الاقل 3 الافكار ايجابيين اللي عندهم علاقه مع هذا الموقف. دونك بهذا الشكل كنعود الدماغ ديالي على انه يشوف الايجابي في المواقف اكثر من المسائل السلبيه. Alors j'espère que جاوبتك. Alors بالنسبة سيمونير بالنسبة دكتورة مشكورة، الذي يعيش سنوات اضطراب الهلع كيف يتعامل مع هذا الوباء؟ Alors سيمونير، déjà j'ai envie de vous dire علاش بقيتي كتسنى سنوات وانت كتعيش في اضطراب ديال الهلع؟ اضطراب ديال الهلع هو واحد الاضطراب اللي كاين اللي مجموعه ديال الناس بحال كسيمونير كيعيشوه، واحد نسبه كبيره ديال المجتمع كتعيشو، واللي كاين العلاج ديالو. الا كان بواحد الوتيره كبيره كنحتاجوا الان بسيكياتر اللي كيعاوننا بمجموعه ديال لي ميديكامون، زائد لا ثيرابي كوغنيتيف اي كومبورتمونتال باش كنقدروا نتحكموا في الهلع ديالنا. دونك دابا تسنيتي هادشي كامل، كنتمنى انك من بعد هذا الحجر الصحي ولا في وسط هذا الحجر الصحي غادي تكونتاكتي ان ثيرابيوت ولا ان بسيكولوج ولا اي انسان، اي شخص عنده درايه بمجال علم النفس وبالعلاج المعرفي السلوكي اللي يقدر يعاونك باش ما تبقاش تعيش في هذه الاضطرابات هذه. باسكو اضطراب الهلع واحد الحاجه اللي هي فريمون كتخسر لينا الحياه ديالنا. دونك كيفاش تتعامل مع الوضع مع هذا الوباء؟ كيف ما كاملين كنتعاملوا معاه، هو انك حاول ما امكن اسيمونير انك ترد البال شنو كيدور في الدماغ ديالك، ترد البال شنو هما الافكار وتعيش اللحظه اللي انت فيها. حاول ما امكن انك ما تمشيش ما تخممش بعيد
في شنو غادي يوقع. وفاش يجيوك لي زاتاك دو بانيك، نوبات الهلع اللي انت كتهضر عليهم، حاول ما امكن انك تهدن الاعصاب ديالك، انك تنفس. وكاينه واحد المساله اخرى، هو انه الدماغ ديالك، العقل ديالك، كيف ما العقل ديال كاع الناس اللي كيعانيو من نوبات الهلع، كيكون فيهم واحد، كيكون كيدير واحد كيعزل، كيدير واحد التصفيه. هذه سنين وانت كتعاني من نوبات الهلع، اي مالغري تو انت مازال عايش. سيتادير كو نوبات الهلع كيعذبوك في الحياه ديالك، وي مي آه ما كيقتلوش. دونك فوالا، لاتاك دو بانيك، لا بيرسون كتكون كتخاف انها تقدر تحماك ولا تقدر تموت. التجربه ديالك بينات لك على انه بلوزيور فوا جاوك هاد لي زاتاك دو بانيك، هاد نوبات الهلع، اي بلوزيور فوا قاومتيهم، باسكو عندك واحد القدره داخليه قدرتي تقاومهم، قدرتي تعايش معاهم لحد الان، وان شاء الله مازال غادي تعايش معاهم. كاملين عندنا القدره اننا نتعايشوا معاهم، لانهم نوبات الهلع ما كيقتلوناش، ما كيحمقوناش، غير هو كنقول انه سي دوماج انك تعيش بهم الوغ كو كاين العلاج. دونك جيسبر انك غادي تقلب على العلاج ديالك، كيفاش غتعامل معاهم في هذا الوضع اكزاكتومون كيف ما كنتي كتعامل معاهم من قبل. الوضع ما بدل حتى شي حاجه في المسائل اللي حنا كنعيشوها. اون كريز دو بانيك سي اون كريز دو بانيك، كنا اون كونفينمون اولا ما كناش اون كونفينمون، كتعذبنا، كتمرمدنا، كتكرفصنا وكدوز. دونك كيف ما كنتي كدوزهم من قبل، حاول تحملهم دابا بين ما تلقى واحد المعالج نفسي اللي يقدر يعاونك. اي لا تي سي سي جو لو دي اي جو لو رودي، عندها دي بروف سيانتيفيك انها الي افيكاس في لي تروبل زونكسيو وفي بزاف ديال لي تروبل. دونك في نوبات الهلع ديالك الشريف راه غادي تقدر تخرج منهم، اي جيسبر كو غادي تخرج منهم. الوغ جيسبر كو جاوبتك. الا كان عندك مازال شي سؤال، حاول تعاود تصيفط لنا ان ميساج. الوغ سي رفقي، سي رفقي قلنا comment renforcer l'état psychique chez les sujets âgés durant cette période particulière. Et merci d'avance. Merci à vous, c'est Rifki. Donc, c'est un sujet très important. Le sujet âgé, les personnes âgées, c'est des personnes liées. On va avoir il va falloir غادي خصنا نردوا البال كيفاش غادي نفسروا لهم الامور باش ما نخلعوهمش، ولكن باش بلا ما نخبيو عليهم مجموعه ديال الاشياء. Donc, comment se comporter avec الناس؟ Ben juste leur expliquer calmement بلا ما نكونوا حنا مخلوعين. الا حنا كنا مخلوعين اوتوماتيكمون حتى هما غادي يتخلعوا. دي سوجي اجي، ناس اللي هما كبار واللي مازالين كيفهموا، مازالين كيستوعبوا الامور، نقدروا نهضروا معاهم بواحد الشكل ونفسروا لهم ونوريوهم دي فيديو، نوريوهم دي شوز، ونحاولوا نفسروا لهم بطريقه ايجابيه شنو اللي واقع بلا ما نهولوا الامور. بالنسبه لي بيرسون زاجي اللي عندهم مشاكل، مثلا مشاكل صحيه، ان الزهايمر ولا دي شوز اللي هما تقالين بزاف، ولا مشاكل صحيه في الذات ديالهم اللي غادي نخافوا عليهم، با يفودغا جوست لوغ اكسبليكي، تروفي لي مون، نقلبوا على الكلمات اللي هي بسيطه باش نوريوها لهم، ونحاولوا فاش نهضروا معاهم حنا ما نكونوش مستريسين. لان الا حنا ستريسينا واخا الانسان الاخر يمكن يكون ما كيهضرش، يمكن يكون ما كيبينش، ولكن الاحاسيس ديالنا كنوصلوها للناس وكيحسوا بنا الناس. دونك الا بغيتي تهضر مع الناس اللي هما كبارين وهما عايشين معاك، حاول ما امكن انك تهدن نفسك وترد البال لكيفاش انت كتعامل مع الوضع. دونك فوالا. Alors, Loubna, merci pour votre réponse, merci à vous. Alors, la Sarah, je suis submergée par un flot d'émotions toute la journée, comment les gérer s'il vous plaît? Alors, la Sarah, pour gérer le flot d'émotions, il faut savoir quelles sont les émotions. Le flot d'émotions, on est tous en tant qu'être humain, حنا كبشر كاملين نهار كامل وحنا كيجيونا أحاسيس. راه ما كاينش شي واحد اللي كيبقى في نفس الاحساس فرحان نهار كامل ولا معصب نهار كامل ولا بنفس الدرجه. الاحاسيس ديالنا فيهم درجات، لي زيموسيون ديالنا فيهم تنعيشوهم بدي دوغري. الفرحه
ديال الماكسيموم ديال الفرحه. الا درنا واحد الميزان وقلنا صفر هي ما فرحانش كاع و10 هو الماكسيموم ديال الفرحه، الفرحه ديالنا في النهار ما كتكونش دائما 10 كونستانت. تقدر تفوت تكون 3 4 شويه تهبط لجوج شويه تطلع لخمسة، مي طونك كتبقى في واحد لا موين الا وراها سي كيلكو شوز دو نورمال. Donc, comment gérer le flot d'émotions? Il faut premièrement repérer quelles sont ces émotions. نرد البال شنو هما هاد les émotions هادو، علاش جاوني، علاش هاد les émotions هادو جاوني، اي ندير ليهم نقطة. ديري كل مرة كل موقف عشتيه حسيتي فيه واحد ليموسيون، علاش حسيتيها وديري فيها النقطة ديالها، وغادي تجمعي مجموعة ديال الأيام وغادي تشوفي أنه ليموسيون حيتاش ما كنكتبوش كيجيب لينا الله اننا بقينا معصبين النهار كامل، ولكن ملي غنكتبو غادي نردوا البال انه راه تعصبنا غير هاد الفتره، والتعصيبه ديالنا راه كانت غير بهاد الدرجه هادي، ماشي كيف ما الدماغ ديالنا استوعبها. لو سيرفو ديالنا شنو كيدير؟ نقدروا نقولوا ان لو سيرفو ديالنا دي فوا يلي باريسو، معكاز، كيشد واحد الحاجه وكيبقى شاد فيها وكيبقى عاقل عليها وكيرجعها، كتولي هي المرجعيه ديالو. دونك حاولي انك تعرفي هاد لو فلو ديموسيون شنو هو، وعيشي لي زيموسيون ديالك. سا سي كيلكو شوز دو تري امبورطون. ملي كيجينا واحد الاحساس كيخصنا نعيشوه، سا نو سيغا غيان دو تو اننا نكبتو واحد الاحساس ولا ناديو راسنا ولا نتعصبوا لانه جانا واحد الاحساس. منين يجينا الاحساس نعيشوه اون لو في بلينمون، ونحاولوا نفهموا علاش جا وكيفاش جا وشنو يمكن لينا نديرو باش المره الجايه يجي بنسبه قليله، اولا باش المره الجايه ما يجيش كاع في خطره. Alors, est-ce qu'il y a d'autres questions? Alors, est-ce qu'il y a d'autres questions? J'essaie de نطلع le fil. Alors, il y a une question اللي ما قدرتش نقراها، ما عرفتش نقراها. alors دكتورة، ممكن اللي فيه الحب واش كيموت بكورونا ولا لا؟ alors سي محمد، ميرسي بور لا كيستيون ديالك. الحب ما كيقتلش، او كونترير، الحب شي حاجه اللي هي زوينه. alors واش غادي الانسان اللي كيبغي كورونا ولا لا، ça je sais pas, je ne suis pas spécialiste في كورونا، mais je peux vous dire, je peux vous assurer que الحب ما كيقتلش، au contraire الحب ايجابي في الحياه ديالنا. alors j'essaie de trouver des questions. Alors, là, la Tefa, est-ce que la personne qui a vécu un épisode maniaque et prend des médicaments donnés par un psy, bon, je suppose que c'est un psychiatre, parce que les psychiatres, les psychologues, a besoin de psychologues, et merci. Alors, là, la Tefa, il faut savoir que très souvent, le thérapeute cognitif et comportemental qui خدم مع un psychiatre, un psychologue et un psychiatre qui خدموا مع بعضياتهم sur beaucoup de cas. Donc ما كايناش شي حاجه سميتها لو psychiatre كيخدم بوحدو ولو psychologue كيخدم بوحدو، كيخصنا نخدموا مجموعين. باسكو علاش؟ باسكو الانسان فاش كيجي عنده واحد الحاله مرضيه، فاش كيجي عنده واحد الحاله كيجي بالمشكل ديالو، هذاك المشكل كيكون هنا. دونك تيكون لو psychologue، كيكون الشخص اللي كيعاني بالمرض، كتكون الاسره ديالو، كيكون لو بسيكياتر، كيقدر يكون لو كيني، كيكونوا بزاف ديال الناس دايرين به، وكنكونوا كلنا مجموعين كنتعاونوا يد وحده باش نعاونوا الانسان انه يخرج من المشكل اللي هو فيه. دونك ان ايبيزود مانياك ça dépend de la situation. Il a كان un épisode maniaque dans le cadre d'un trouble bipolaire, bien sûr que la TCC كتقدر تعاون. Moi je vous conseille انك تشوفي un psychologue. Le psychiatre ديالك تشاوري معاه، bien sûr le médicament ديالك ما توقفيهش، كملي لو تريتمون ديالك مع لو بسيكياتر ديالك، وشوفي مع لو بسيكياتر ديالك شكون هو لو بسيكولوج اللي كيخدم معاه واللي هو كيستواجب معاه باش هو il vous oriente vers un psychologue. parce que oui, le psychologue peut prendre en charge ça, mais خاصو يفهم شنو اللي كاين. Très bien, bah j'espère que جاوبتك لالا. alors
Alors, Nouhaïla, docteur, je suis infectée. Merci Nouhaïla. Je suis pas docteur, je suis psychologue. J'ai pas eu mon doctorat, mais merci beaucoup, ça fait plaisir. Alors, docteur, je suis infectée par la dépression et cela me fait tout le temps. Et je m'assieds loin de ma famille, surtout dans cette période. La méthode de traitement, s'il vous plaît. Alors, Nouhaïla, merci, شكرا انك هضرتي لنا على المشكل ديال لا ديبرسيون ديالك. لا ديبرسيون هي واحد المرض اللي الانسان ما خصوش يحشم منه، ما خصوش ما يرضاش به، او كونترير هذه واحد الحاجه اللي بزاف الناس كيعانيوها في الصمت. دونك ميرسي انك هضرتي على هذا الموضوع. Alors, je m'assieds loin de ma famille, surtout pendant cette période-là. نهيلا انت الا كنتي كتعاني من لا ديبرسيون غادي تكوني فهمتي وعرفتي ان لا ديبرسيون دايره بحال شي واحد مسموم. الحاله المرضيه ولا الامراض النفسيه الا بغينا نصوروهم نهيلا في الدماغ ديالنا نقدروا نصوروهم بحال شي واحد مسموم ما باغيناش الخير. فوقاش غادي يجي عندنا فاش غنكونوا معصبين، فاش غنكونوا حزينين، فاش غنكون واقع لنا شي حاجه في الحياه ديالنا، فاش غنكونوا في واحد لا سيتوياسيون، فاش غنكونوا عيانين. دونك كيجي وكينقض علينا بحال شي واحد اللي ما باغيناش الخير. دونك لا ديبرسيون، اون بيرسون كي سوفر دو ديبرسيون هي واحد الانسانه اللي اولا واحد الانسان اللي ما غاديش نقدروا نقولوا. الوغ بغيتك الله يعطيك الصحه نهيله وكاع الناس اللي كيشوفوا معنا في هذا لو لايف يركزوا معايا مزيان في هذا الشيء اللي في هذه المعلومه اللي بغيت نعطيكم باش ما تستوعبوش المعلومه غلط. انسان اللي كيعاني من لا ديبرسيون او اللي كيعاني من مرض القلق او اللي كيعاني من مرض اخر بالعلاج ديالو مع ان بسيكاتر الا كانت لا ديبرسيون كتستدعي العلاج او بلا ثيرابي كوغنيتيفو كومبورتمونتال الا كان كيديرها غادي يتعلم. لا ثيرابي والعلاج كيعلمنا كيفاش كنوليو حنا كنتحكموا في المرض ديالنا، ماشي هو اللي كيتحكم فينا. سا فودغي دير كو لا ثيرابي كتعاوننا اننا نردوا البال لاشنو غادي يوقع لينا اللي هو عنده علاقه مع المرض ديالنا. سا فو دير كو لا ديبرسيون نقدر نداوى منها ونعيش حياتي مده طويله، ولكن لا ديبرسيون غادي تبقى كاينه في واحد البليصه صغيره. ما حدي عايش حياتي وما حدي كندير التقنيات ديالي اللي انا تعلمتهم وما حدي كنزيد في الحياه ديالي ما حدها ما كايناش. ولكن الا واحد النهار توفى لي شي واحد في الاسره ديالي لا قدر الله، ولا وقعت لي شي حاجه خايبه، ديك لا ديبرسيون بحال الا غادي تجي غادي تلقى كيفاش دير وغادي تركب علينا. اي سو ني با غراف. علاش؟ باسكو غادي تجي ولكن كنكونوا حنا تقوينا بلي تكنيك اللي عندنا اي غادي نقدروا نتغلبوا عليها كيف ما تغلبنا عليها الايامات الاخرين. اي فاش كتجينا لا ديبرسيون كنردوا البال على انه لا ديبرسيون ما كتجيش وتنزل هكذاك. كاينين دي سيني اللي كيبينوا ان لا ديبرسيون جايه. الناس اللي عاشوا دي ديبرسيون كيوليو كيردوا ليها البال عارفينها. دونك يفو فيغ تري اتونسيون فاش تجينا لا ديبرسيون ما نجلسش بوحدي، ندير اون ليست. الوغ لا نهيلا سكو جو فو كونساي دير اون ليست ديال فاش كتحسي بلا ديبرسيون باش كتبداك. كنبدا نجلس بوحدي، كنبقى ما نبقاش نهضر مع الناس، كنبقى ما نبغيش ناكل. توت لا ليست ديالك اي ان فاس مع ديك لا ليست ديري اون ليست ديال الا جاتني هاد الحاله ديال ما بغيتش نهضر مع الناس اشنو يمكن لي ندير. شكون مثلا ما بغيتش نهضر مع الناس، خصني نبزز على راساتي ونجلس مع الناس، لان لا ديبرسيون انت كتعيشيها وانت عارفاها غدا وكتغرق غدا وكتزيد في الوتيره ديالها. دونك خصني ما امكن في الاول نرد ليها البال ونحبسها. الا انا ما كنبغيش نجلس مع الناس نحاول ما نبقاش بوحدي، ندير اون ليست ديال شنو هما لي شوز اللي انا كيعجبوني اللي هما يسون اغريابل بور موا اللي نقدر نديرهم باش ما نزلقش في لا ديبرسيون. دونك حاول ما امكن انك ما تبقاش بوحدك، مشي مع الناس، جلس مع الناس، هضر. واخا غتكوني مقجوجه في الاول مي سي هو واحد التعلم، انا برونتيساج، نتعلم انه واخا ما عجبانيش الحاجه نديرها لانها في المصلحه ديالي. Donc je vois qu'il y a encore énormément de questions.
وصلنا للفترة ديال اللي خصني نقول لكم فيها بسلامة. سيتي ان مومون تري تري اغريابل. شكرا لكم بزاف، شكرا على التفاعل ديالكم، شكرا على الأسئلة ديالكم. كاينين مجموعة الأسئلة اللي ما قدرتش نجاوب عليها، سمحوا لي بزاف. مي هاد الأسئلة هادي غادي يكونوا أخصائيين نفسانيين واحد آخرين كيف ما قلت في الأول كل نهار مع 5 ديال العشية ومع 10 ديال الليل اللي غادي يجاوبوكم على الأسئلة ديالكم إلا ما قدرتش أنا نجاوب عليهم. فريمون شوي ديزولي، ناس آخرين يقدروا يجاوبوا عليهم. واللي كنقترح عليكم هو أنه حاولوا تمشيو لا ليست ديال لي لايف القدام اللي كانوا وشوفوا المواضيع، السؤال ديالكم في اين موضوع كيدخل وتفرجوا فيهم. جو سوي سور كو غادي تلقاو مجموعه ديال الاجوبه للاسئله ديالكم. دونك فوالا، merci beaucoup et bon courage pour le confinement et pour la fin ديال هذا le confinement هذا. ان شاء الله تكون الامور ديالنا كلها بخير وعلى خير. à très bientôt.